البارح انا نشوف فيكم في النهار. ربي يخليك. الله يسلمك. ماكش بردانه خالتي قاعدة على السيما؟ مش بردانه، هكا تشوف راني مصيفه في الشتاء وانا راني مصيفه. ورجليك راهم على السيما، ماكش بردانه؟ معليش معليش. هذه المرأة بعد ما حاورناها حسبناها تمشي بصعوبة، ولكن الصورة أكثر تعبير. عندها ولدها راه يخدم عليها، راجلها مطلقها، يعني والله غير بدون تعليق بدون تعليق بدون تعليق. هذا هو الباب شريف، هذا هو. راك طبع هذا الرقة هكذاك باش يدخلوا. بغيت نبعث message هذا اللي 48 ولاية. هذه الزوجة شريف والله غير يفرج ربي شريف، حنا رانا كيما يقول لك نديروا اللي علينا ان شاء الله والباقي على مسكينه مسكينه 300 متر وسات 2020 ما عندهاش الماء.